السؤال الاول على بالنا اليوم على بالكم بلي سي لا بروميير كاع ايميسيون تاعنا و بلي نتا هو لافيتي دونور تاعنا باسكو سي الايميسيون الاولى تاعنا. دونك السؤال الاول واش يقول؟ صدفي كوا كي راك لافيتي دونور تاعنا؟ L'honneur, déjà غادي نبداو بها سي فريمون راني مشرف سي كونطون كو خممت تبدا بها ودوكا درت لي ستريس مي صافا شغل سي جيراب علاش درت لي ستريس؟ نسكولي لازم باسكو اخي بالك واش يصرا في الانترنت كي تلونسي ان برانسيب دو فيديو توجور لي بروميير فيديو كاع يشوفوهم وبعد لا سيت ميتفير تسمى انا كاع يشوفوني مرحبا بعد غادي نشوفوا كي مي مليح سا بون كو بوب فوالا. بالنسبه لك وشنو هذا الديث ميتال وشنو بارانويد فانتيزي؟ فوالا انا بور موا شغل لا ميوزيك سي فيني تري تو وتم فقت بالليك سي عفسه شغل ايشاباتوار ماشي ايشاباتوار زعما حياتنا غير المشاكل تاع نو شغل لو كونترير شغل كي تحكم الانسترومون ديالك وتبدا تلعب راك تكري عفسه تاعك عفسه تاعي شغل حاجه تاعي سي ما كرياسيون انا درتها افيك ان سامبل ميدياتور كيتارا خدمتها وبعد سي كيفاش جو مشي بوكو اورينتي فير لو ديث ميتال باسكو شغل افوس كنت نسمع لي جروب سمعنا طراش سمعنا بلاك بعد ديث ميتال شغل انا نحس باسيون فيه كي نسمع لي جروب شغل كنسمع لي جروب كي مون بوكو انفلونسي بوكو انفلونسي تما سمعتهم بزاف سون زاري شغل ليبوك كنت تجي كاسيطات تحصل فيها شغل كنت نحب كيفاش كانوا يكريو هذاك لونفيرونمون ديالهم شغل لا باسيون كي سديغاج اوتور دو سا شغل ما تحسش بلي دار ندير ريف زيد لو ريف troisième ريف نلعبو ريف الاول الدوزيام وعيا 3 مينوت سي ريغلي نو شغل تحس بلي كيولي ان كونسيبت ديريير الوغ انا شغل جي اكروشي على صا جي اكروشي ودايوغ بعد كي زدت ديكوفريت لو بلاك ميتال ثالث سيتي جوست ابري كي بديت نخدم بارانويد لقيت لا ميم شوز يعني كونت باسيون في لا كرياسيون ديالهم شغل كيحكموا شغل يكسروا على صانهم يديروا وانت تزيد تحكم كيطارات شويه سيت فيها لا ميم شوز دير عفسه شحال حاله شغل ليك شغل تلقاو شاك تسمع في الانسترومون ديالك بعد تاع تماك شغل كيجيك ليدي تاع دي جروب شغل ماشي زعما دي جروبي باسكو نتلاقى مع صحابي نلعبو نو شغل تحت كري عفسه ديالك شغل كي فا ريستي دوكا دون 10 دون 20 شغل بيبي زعما كيما نقول لك كيفاش عشت هاد كيفاش نقولوا الميتال في الجزائر بوندون كاع هاد لي زاني شغل كيفاش عشتو مع لي جروب مع لاسين كيفاش شفت ليفولوسيون كيفاش كانت بكري كيفاش احكي لنا هي كيما كاع الغاشي جيماجين كيما كاع اللي يسمعوا هنا في الجزائر انا الجزائر ما نحكيش على طونجي باسكو طونجي سي نوتر مون شغل كاع كنا دي فان كاع كنا نروحو كونسير لي تام نشوفو لي تام بلاك فيت نشوف بلاك فيت سلام شغل راك تشوف فيهم بعد شغل تماك لي شغل tu te dis شغل واش راهم يديروا شغل فان كونت شغل مام انا جو بو الفيغ في الدار نحكم كيطارا باسكو فان كونت سي عدات شغل تتلاقى به كيكمل يهبط من لاسين شغل تشوفو جاي تقول صحه تقول صحه واش عجبك ولا عجبني تلقى به فلايد باسكو سي كيك شوز دومان حاجه هنا تماك سا بوس تلعب انا سي دي لي بروميي طون شغل سيتي بون جافي با دانسترومون كان يسلف لي كوزان ديالي لا غيتار ديالو شغل كنت عندي بارانويد فانتيزي شغل سا سي با كريي شغل تم شغل وي تسمى بالعقل جاز بار دي ميوتاسيون دي زيتاب اناني شغل تات و فوالا شغل بعد je me suis rendu compte que بليك مام انا شغل ما رانيش وحدي في هاد لا سيتياسيون تاع داروهم اللي طلعوا فهمت كونت عباد كيما حنا سا تانتيريس فوالا نسيي في الدار نلعب بعد تلقى مع واحد يقول لك وي انا عندي كيطار عندي اونبلي شغل كيش تلعب كيش نلعب جوا شغل سيتي سا بعد سا فوني شغل تلقى روحك في الانسترومون تلقى روحك واش رايك
دركا في الساحه الفنيه الحاليه الفرق كيفاش هكا ولا كاين تطور ولا كاين كيفاش نهضروا على الميطال يا اخي نهضروا على الميطال بيان سور فنيه موسيقى الميطال في الجزائر ديالنا فوالا كيفاش راك تشوف تسمى دركا عطينا لو بوين دو فيو تاعك اسكو كاين تطور اسكو كاين كيفاش نقولوا بعض النقاط لازم نطوروهم ولا وكاين واحد واش عطينا رايك في كاع انا شوف واش ريماركيت هاد العوام اللي جازوا الاخرين هادو شحال سنه لي 5 dernières années شغل عم يخرجوا دي جروب افيك دو لومبيسيون ما عندهمش حابين لا بروف جو نبدا نسيتي على راها باينه تو الموند يكوني دي زالبوم دي تورني كوني انترناسيونالمون جوغراتور كي خرجوا البوم تما كاين لومبيسيون تما ماشي هذيك الجونغ هذاك جروب دار طلع سور سان حبس تما لا فيزيون تاع لي جروب راهم حابين يزيدوا يديروا تما ماشي هذيك تاع ديال برك كما كانوا بكري كانوا الجروب يحبوا يبانوا لا فاك فوالا سورتو هادشي نقول لك خرجوا من هذوك لي زاني تاع لا فاك باسكو بكري ولا رماكيت كانوا لي جروب يتفورموا على لي زاني تاع لا فاك تخلص لا فاك يخدم ديسباريسيون تاع دركا كاع لا بليبار فاتوا 30 سنه فوالا فاتهم درا ودي اسكيرون كان يوم يولوا دونك واش راهي صرا سي صا انا هادي عجبتني شغل سا كو سيد شغل مالغري شغل خدام زود دار هكذا دار جروب راه يونجيستري راه يديروا دي زو بي كاين دونك انا شفت بليك تما لومبيسيون تاع لي جروب بارابور افون تبدلت شغل راهم حابين يخلوا ينخاص ويصادق مع لونفيرونمون تكنولوجيك ديال تما انترنت يوتيوب ستريمينغ دونك بور سي صا il faut faire ça, c'est devenu essentiel. Composer, enregistrer, partager. دركا كيما يقولوا في 2019 جاب لي ربي تسمى كاين بزاف دركا لي جروب راهم يخرجوا لي سينجل راهم يديروا لا بروموسيون تاع لي سينجل انت واش رايك في هذا كيفاش نقولوا هذا شغل التطور هذايا اسكو واش هما الايجابيات واش هما السلبيات واش ولا وثاني اسكو لازم كيفاش يقولوا نتبعوا هذه هي انا لا ريبونس ديالي حتكون على حسب لومبيسيون تاع الجروب كيفاش غنشوف جيماجين كو بزاف لي جروب يروحوا شغل في لو ميم كا كيما انا كيش خممت parce que actuellement on est finalisé deuxième EP قاعد نخمم قلت اسكو ندير البوم ولا كنت نقول ندير البوم تخممت مع واحد علاش قلت انا شغل حتى ما نستنى فيها قلت علاش ما نبدلش لابروش قلت ندير اون سيت ليست لايف مليحه ندور بها دي زاني نطلع بيان سور قلت au fur et à mesure je peux perfectionner la set list en composant des nouveaux titres. Au lieu de faire un album, on dirait un troisième EP, 3 titres. Bien sûr, sur le streaming, support physique pour les fans de l'Arena, de l'MCD. On a fait un parce que par rapport à l'enfant physique, je trouve que c'est un album, deuxième album, on est encore petit. Alors, je me trouve. cette histoire solide على حسب لي مويان تاعك وعلى حسب الشهرة فوالا هذيك compléter avec des titres nouveaux. On a des 3 titres nouveaux pour compléter cette liste live parce que je trouve que un des titres ne correspond plus à un déro. J'en profite, enregistrer un déro. Allez, EP3, EP4. أنا نشوف هكذا شغل خممت pour le premier album même لو كان ندير ألبوم 4 titres 5 titres شكون خلصنا الانترفيو انتهى خلاص دراهمك يعطيك الصحة ميرسي رضوان عوامر يقول لك يعطيكم الصحة